شغلي المهني، حياتي المهنية بالأرض صار رجعت، قلت له مش غبرة، رجعت رمل، لأنه الإزاز بتعرفي معمول من الرمل. هون كتير انجرحت، وعمل لي كل ما يجيني تليفون، كل ما شي مني عم بيروح، انتو كمان، انتو كمان، هيدا الشغل راح، هيدا أنا عم بيروح. كل مشروع بخلصه أكيد فخورة منه، يعني كأنه عم بخلف. ما بتكوني فخورة من ولدك؟ زيت الشي. أول ما صار الانفجار، لأنه أنا مشغلة أكلها، أنا بعيدة عن الانفجار، أنا بالحزمية مرتقلة. شفت الضرر، أبداً ما كنت حابة أشوف شو عم بيصير وتركت. ضلينا 4 أيام، ضليت 4-5 أيام مش حابة أبداً أعرف شو عم بيصير، يعني ما فت على شغلي. وهون صار التليفونات يجوا، كل واحد كل مشروع لإلي. عرفت إنه متحف سرسو بالأرض، عرفت إنه الكبوشية 2 شغل ببدي إدريس ما صار لي 4 سنين سلمتهم بالأرض. سانتا جبيزة عملتها ب92 بالأرض. سانت أنطوان دو بادو بسن الفيل بحرش تابت نصها بالأرض. البروتستان إنجيلية بيروت نصها بالأرض. هون خلص فرطت مثل ما بيقولوا. ثلاثين سنة من شغل من حياتي المهنية راحوا بالأرض. إنه أنا شو صار ب4 آب عندي مينيموم 12 مشروع، كسور، كنايس، متحف، بيوت. طفيت شمعة ب3 آب ليلة الكاتاستروف. 60 سنة فيزيكلي تعبانة، بس ما بسمح لحالي وقف، إنه عندي ميشن مثل ما بقولوا، ميسيون، إنه بدي أرجع أظبط كل شيء راح. ما إلي حق وقف، أكيد ما إلي حق وقف. دونك ضميري ما بيسمح لي.